السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ودرس جديد دائما على قناة ليكونوميست ماروكان. ومازال مكملين في الشابتر الثالث ديال لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون اللي هو ليفالياسيون دو ستوك، اللي شفنا فيه لا بروميير بارتي اللي شفنا فيها لي ميثود دو فالوريزاسيون دي سورتي، ومن بعد درنا واحد لابليكاسيون على هاد لي ميثود هادو دو فالوريزاسيون ديال هاد لي سورتي. دابا لا دوزيام بارتي في هاد ليفالياسيون دو ستوك اللي هي غادي نشوفو فيها لو كونت دانفونتير بيرمانون. دونك بالنسبه نبداو لو كور ديالنا على بركه الله. لو كونت دانفونتير بيرمانون، شنو هو هذا لو كونت دانفونتير بيرمانون، ولا ياش كيصلاح وكيفاش كنبريزونطيوه، كيفاش لا بريزونطاسيون ديالو. دونك لو كونت دانفونتير بيرمانون ديما كنرمزوا ليه بالابريفياسيون سي اي بي. دونك ما غاديش نبقاو من بعد ان شاء الله نكتبوا هذا لو كونت دانفونتير بيرمانون، ولكن غنبقاو نخدموا غير سي اي بي. est destiné à suivre tous les mouvements d'entrée et de sortie des stocks afin de connaître à tout moment les existants chiffrés en quantité et en valeur grâce à la tenue de fiches de stock. Donc كما تشوفوا من بعد ان شاء الله ما غاديش نبقاو نخدموا بلي فيش دو ستوك، مي غادي نبقاو نخدموا ملي غنبغيو نديتيرمينيو لي كو والريزولتا غنبقاو نخدموا ديما بسي اي بي، ما غنبقاوش نخدموا بلا فيش دو ستوك. دونك هنا شنو هو لو كونت دانفونتير؟ قلنا هو كيمكننا من اننا نتبعوا لي موفمون ديال سوا ديال لونطري سوا ديال لي سورتي ديال هاد لي ستوك، باش يمكننا نعرفوا في اي وقيته ليكزيستون ديالنا اون شيفر، يعني سوا بلا كونتيتي سوا بلا فالور ديالو. دونك هذا هو لوبجيكتيف من هذا لو كونت دانفونتير، وهو اننا نتبعوا لي موفمون ديال لونطري ولي سورتي ديالنا، ونعرفوا في اي وقيته نعرفوا شحال عندنا في ليكزيستون سوا بلا كونتيتي سوا بلا فالور. دونك لا ديفينيسيون ديالو غيكون هو هذا الشيء تقريبا اللي قلنا في الاول. دونك سولون لو بلان كونطابل لانفونتير كونطابل بيرمانون est une organisation. هذه l'inventaire comptable permanent، هذه في l'opération comptable، يعني ديما كنديرو l'inventaire comptable. هي واحد l'organisation des comptes de stock qui par l'enregistrement des mouvements d'entrée et de sortie permet de connaître de façon continue، يعني نعرفو بشكل مستمر en cours d'exercice في وسط هذا l'exercice اللي هو وسط العام les existants chiffrés en quantité en valeur. دونك نفس la définition اللي قلنا في الاول. دونك نشوفو la présentation ديال هاد لو كونت هذا كيفاش كنبريزونطيو هاد لو كونت دانفونتير بيرمانون ولا سي اي بي. دونك لو سي اي بي est un tableau، هو واحد الطابلو كي بيرمي دونغروجيستري، كيمكننا من اننا نسجلوا لي موفمون سوا ديال لونطري سوا ديال السورتي ديال هاد لي ستوك اون كونتيتي اون فالور بور اون بيريود ديتيرميني، واحد الفتره محدده افان دو ديتيرميني، باش الغرض من هاد لو سي اي بي اون فينال هو نديتيرمينيو لو ستوك فينال، لو ستوك فينال. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال هاد سي بي، اننا نعرفوا ليكزيستون ديالنا اون كونتيتي اون فالور اون ديتيرمينيو لو ستوك فينال. دونك لو سي بي كيتبريزونط على هاد الشكل، على هاد لا فورم هادي بهاد الطابلو هذا. ديما كنديروا لا داتا ديال لوبيراسيون ليبلي، عندنا دو ليبلي سوا ستوك انيسيال سوا لي زونطري سوا لي سورتي مع لي ستوك فينال. دونك وهنا بالنسبه لي زونطري كيتعتبروا دي بي، و لي سورتي كيتعتبروا في الكريدي. وفي شاك بارتي كنديروا ديما لا كونتيتي ولا كو يونيتير و المونطون ديالو، يعني لا كونتيتي والبر يونيتير والمونطون. وفي التالي كنديروا التوتال ديال الدي بي مع التوتال ديال الكريدي، كيخصهم يكونوا بحال بحال، يعني التوتال ديال الدي بي خصو يكون كيساوي التوتال ديال الكريدي. هذا البرينسيپ ديال لا بارتي دوبل. دونك ندوزو التروازيام بوين اللي هي لي ديفيرونس دانفونتير. من بعد ما شفنا لا ديفينيسيون وشفنا لا بريزونطاسيون ديال هاد السي بي، دابا نشوفوا شنو هي لي ديفيرونس دانفونتير. لي ديفيرونس دانفونتير وشنو المقصود بها؟ دونك لي ديفيرونس دانفونتير سون دي ديفيرونس كونستاتي اون فان دو بيريود اونتر لو ستوك فينال ريال اللي هو كنقولوا له انترميتون، انفونتير انترميتون، ولا لو ستوك فينال تيوريك، هذا ريال وهذا تيوريك. الريال كنقولوا له انفونتير انترميتون، والتيوريك تنقولوا له لانفونتير بيرمانون. دونك هاد لي ديفيرونس دانفونتير هو شنو المقصود منه؟ يعني كنجيو في لافان ديال لا بيريود سوا في الاخر العام سوا لا بيريود اللي بغينا نديرو فيها لانفونتير، كنجيو للاخر وكنحسبوا الستوك ديالنا. ملي كنحسبوا الستوك ديالنا هذا كيتسمى، كنحسبوه يعني فيزيكمون، هذا كيتسمى لانفونتير انترميتون، يعني كنحسبوا ليكزيستون ريال، يعني لو ستوك فينال ريال، شحال عندنا في لو ستوك، وتنكومباريو مع التيوريك اللي هو عندنا في الوراق.
وداك لا ديفيرونس كتسمى دي ديفيرونس، هما لي ديفيرونس دانفونتير، يعني ما بين الستوك فينال ريال وما بين ستوك فينال تيوريك. دونك لا كونتيتي ديسپونيبل اون ستوك فينال تيوريك اي ديتيرميني بار لا فورمول. هذه هي لا فورمول باش كنديتيرمينيو ستوك فينال تيوريك. كنشدو ديما لو ستوك انيسيال اللي كان عندنا في ستوك، كنزيدو عليه شحال ديال لي زونطري اللي دخلوا، وكنحيدو منه لي سورتي باش بطبيعه الحال نلقاو تيوريك. دونك دو كا بوف سو بريزونتي، يعني في هذه الحاله هذه جوج ديال الحالات كاينين. ملي كنديروا لا ديفيرونس ما بين ستوك فينال تيوريك مع ستوك فينال ريال، ملي كنلقاو ستوك فينال تيوريك اكثر من الريال، صافي دير هذاك الشيء اللي عندنا في الستوك راه ريالمون ولا اللي حسبنا فيزيكمون قل من التيوريك. في هذه الحاله كيكون عندنا مالي دانفونتير، مالي دانفونتير حيت التيوريك كبر من الريال. دونك مالي دانفونتير هذا بيرت نقدروا نحسبوه في المثال. وعندنا عاوتاني في الحاله الثانيه العكس، ملي كيكون ستوك فينال تيوريك قل من الريال، فدوك هذا كيكون عندنا بوني دانفونتير، بحال عندنا زياده في الستوك بالمقارنه مع التيوريك. دونك رومارك شنو كنقولوا في هذا الرومارك؟ لي ديفيرونس اونتر لو ستوك فينال ريال اي لو ستوك فينال تيوريك ابلي لي ديفيرونس دانكوربوراسيون. دونك هذيك لي ديفيرونس دانفونتير يعني لو تيرم كونطابل ديالها ولا المصطلح اللي كنخدموا به بزاف هما لي ديفيرونس دانكوربوراسيون. ملي تسمع لي ديفيرونس دانكوربوراسيون هما لي ديفيرونس دانفونتير ما بين لو ستوك فينال ريال و لو ستوك فينال تيوريك. دونك سي ديفيرونس انفونتير اما مالي ولا بوني دوف تيتر بريز اون كونت لور دو باساج، يعني خصنا ناخذوها بعين الاعتبار من نبغيو ندوزو من الريزلتا كونطابل اناليتيك للريزلتا كونطابل جينيرال. هذا الشيء غادي نشوفوه في الشابيتر رقم 4، الشابيتر اللي مور هذا اللي هو ديتيرميناسيون ديال ليكو والريزلتا. دونك ندوزو لواحد ليكزامبل باش نعرفوا كيفاش نديتيرمينيو هاد سي اي بي هذا. دونك ناخذوا ليكزامبل اللي درنا في لابليكاسيون ديال الميثود دو فالوريزاسيون دي سورتي اللي هو لونتربريز حمدي. ميم اكزامبل غناخذو. دونك عندنا لي ميم هنا ستوك انيسيال لي لونطري سورتي لونطري سورتي سورتي ولو ستوك فينال ريال. هاد ستوك فينال ريال. دونك هذا هو الانفونتير اللي درنا في لافان ديال لا بيريود ولا في لافان دو موا دو جوان، حيت حنا دابا غنديرو بحال قلتي نديرو سي بي ولا لانفونتير ديال لو موا دو جوان. دونك هنا خصنا نصوبو لو سي بي ديال هاد لونتربريز هادي حمدي. دونك باش غادي نبداو، دونك نصوبو سي بي هنا سولون هاد لي ميثود كاملين، لي ميثود بربعه. دونك غنشوفوا لا ميثود يعني دو ميثود مي كل ميثود فيها جوج. لا ميثود ديال كومويان يونيتير بونديري فيها اون فان دو بيريود ولا ابري شاك اونطري، وعاد الاخرى ديال الميثود دو ليبويزمون ديالو اللي فيها فيفو وليفو. دونك نشوفوا لا ميثود الاولى ديال يعني الكومويان يونيتير بونديري اون فان دو بيريود. دونك كما كتشوف هنايا ديجا شفنا لا بريزونطاسيون ديال سي بي هي هذه. دونك كنديروا ستوك انيسيال هو هذا، ولي زونطري بطبيعه الحال لي زونطري ها هما لونطري الاول مع لونطري الثاني، وكنجيو كنديتيرمينيو لو كومويان يونيتير بونديري باش كنجمعوا ستوك انيسيال بلس لي زونطري، يعني لي فالور ديال ستوك انيسيال بلس لي فالور ديال لي زونطري مقسوم على لي كونتيتي ديال ستوك انيسيال بلس الكونتيتي ديال لي زونطري. دونك التوتال دونك شنو كنلقاو لو كومويان يونيتير بونديري في لا فان ديال لا بيريود. هادوك لي سورتي اللي غادي يجيو من بعد ها هما. دونك ها حنا درنا ستوك انيسيال ودرنا لي زونطري. دابا لي سورتي التوتال ديال لي ستوك انيسيال بلس لي زونطري هو 106 و 800، دونك هي 2400. كما قلت لكم خصنا نلقاو نفس التوتال ونفس لا كونتيتي. علاش؟ لان البرينسيپ ديال لا بارتي دوبل لي سورتي كاملين غادي يخرجوا بهاد لو كومويان يونيتير بونديري ديال 44.5. ها هما لي سورتي كاملين خارجين ب 44. هنا كنجيو كنديرو تيرمينيو ستوك فينال ريال. ستوك فينال ريال هو 190. بار كونطر حنا خصنا تيوريك، يعني بالنسبه للتيوريك هي 200، يعني ستوك فينال تيوريك هو 200. دونك هنايا ستوك فينال ستوك تيوريك كبر من ستوك فينال ريال. دونك عندنا هنايا مالي ها هو كنحطوا القيمه ديالها اللي هي 10 ديال الكيلووات اللي ناقصه بارابور للريال، يعني التيوريك ناقص على الريال ب تيوريك زايد على الريال بلوتو ب 10 ديال الكيلووات. دونك هي هذه لا فالور ديالها. دونك هكا كنديتيرمينيوه اون فان دو بيريود. بالنسبه للميثود الثانيه اللي هي ابري شاك اونطري، نفس الخدمه اللي خدمنا بحال كيف ما درنا لي فيش دو ستوك. فاش درنا لي فيش دو ستوك راه ميم برينسيپ، غير بالنسبه هنا كنحاولوا نبريزونطيو السي بي يعني بحال كيتسمى كما قلنا كونت.
شفنا لي كونت شيماتيك، مي هذا لو كونت دانفونتير. علاش لو كونت دانفونتير؟ باش نديتيرمينيو لو ستوك فينال. دونك ها هو ستوك انيسيال، لي زونطري دونك قلنا ابري شاك اونطري. دونك لونطري الاول ها هو ديال 1500، دونك غنديتيرمينيو لو كو موين اونيتير من بعد هاد لونطري هذا اللي كنا لقيناه هو 43 درهم الكيلو. علاش؟ لان 40 زائد 43 وهنا 500 على 1500، دونك لقيناه هي 43. دونك 43 هو دونك لي سورتي اللي غيجيو من بعد هاد لا بروميير اونطري اللي ديال لو 5 6، دونك لو 10 6 غادي تخرج بشحال؟ ب 43. بالنسبه لونطري الثانيه هي في لو 14 6، دونك غنعاودو نكالكوليو لو كو انيتير موين بوندري من بعد هاد الدوزيام اونطري اللي هو لقيناه هو 45. دونك لا سورتي اللي غادي تجي مورا لو 14 ولا لي سورتي اللي غيجيو مورا لو 14 6 كلهم غادي يخرجوا ب 45 درهم. وستوك فينال ريال بطبيعه الحال حتى هو كياخذ الميم كو انيتير اللي هو 45. دونك حنا لقينا في ستوك فينال ريال هو 190. دونك كما قلنا عندنا واحد المالي ديال 10 اللي غادي يكون بالكو انيتير ديال 45 درهم. دونك المونطون ديالها هو 450. وبطبيعه الحال كما قلنا توتال ديال الديبي يكون كيساوي توتال ديال الكريدي. دابا لا ميثود الثانيه اللي هي لا ميثود دو ليبويزمون دي لو. دونك غنبداو بفيفو، يعني فيرست ان فيرست اوت، يعني لو برومي اونطري هو لو برومي سورتي. يعني غنبداو ديما نبداو نخرجوا من القديم، اقدم لو هو اللي غادي نخرجوه الاول. دونك هنا 500 هي كانت عندنا في ستوك انيسيال، دخلات 1500 ودخلات 400. بالنسبه للسورتي هنايا باش غنخرجوا بالقديم. القديم هو الاول في لي سورتي، غنخرجوا القدام. ها لونطري ها ستوك انيسيال، غنبداو هنا في لي سورتي غادي نبداو من القديم وحنا كنخرجوا. غنبداو ب 500 هي الاولى، ها هي. حنا في هاد لي سورتي ديال لو 16 كانت عندنا 600، دونك خدينا 500 من ستوك انيسيال وغناخدو 100 من هاد 1500، غتخرج بالثمن ديال 1500 اللي هو 44. السورتي هذا ديال لو 18 6 خرجنا 700 منين غتخرج من هاد 1500 اللي كان شحال كانت بقات فيها، خرجنا منها 100 بقات فيها 1400. دونك ها هي خرجنا 700 من هنا و700 الثمن ديال 44. دونك شحال بقات من هاد 1500؟ خرجنا 100 وخرجنا 700، دونك شحال بقات لنا 700. دونك السورتي ديال هذا ديال 25 6 غنخرجوا 700 اللي بقات بشحال؟ ب 44. ولكن حنا في هذا السورتي ديال 25 6 خرجنا 900، دونك خرجنا 700 اللي بقات من 1500 و200 اللي غنخرجوها من لونطري الثانيه ديال 400. بشحال غنخرجوها؟ بالثمن ديال باش دخلات هذيك 400 اللي هو 52. دونك شحال بقات لنا حنا في ستوك فينال ريال؟ بقات لنا 190. بشحال غادي تبقى بالثمن ديال هذيك اللي باش دخلت داك 400. دونك ديما كناخذوا لونسيان وحنا ماجيين حتى للجديد. دونك عندنا كما شفنا ديما عندنا مالي ديال 10 الكيلوات بالثمن، هنا كيبقى ديما بالثمن ديال لا كونتيتي الاخرى اللي هو 520 في المونطون ديالها. دونك الميم برينسيپ، المونطون ديال الديبي خصو يكون التوتال ديال الديبي خصو كيساوي التوتال ديال الكريدي. دابا نشوفوا الاخرى اللي هي لاست فيرست اوت. دونك لو ديرني اونطري هو لو بروميي سورتي، يعني نبداو من هنا بالعكس ديال فيفو، غنبداو ديما بالجديد وحنا كنخرجوا وكنمشيو حتى للقديم. دونك ديما غنبداو بالجديد. دونك بحال دابا هذه هنا كانت عندنا ستوك انيسيال 500 وهنا لي زونطري كانت عندنا 1500. ملي غادي نجيو نخرجوا السورتي الاول غادي نخرجوا من هاد 1500، ما غادي نخرجوش من 500، غادي نخرجوا من الجديد عندنا هو 1500. دونك 1500 غتخرج لنا 600 بشحال؟ بالثمن ديال الجديد اللي هو 44. عاوتاني ملي غنجيو نخرجوا 400 غادي نخرجوا من سميتو، نخرجوا من الجديد. علاش؟ لان هنا لو 18 6 جات مورا لو 14 6، يعني الجديد اللي دخل قبل من هذا لو 18 6 هو لو 14 6. دونك غنخرجوا 400 اللي من هنا غنخرجوها بالثمن ديال 52. عادوا نرجعوا نكملوا السورتي ديال لو 18 6 اللي فيه 700، عاد نرجعوا ناخذوا 300 منين؟ من 1500 بالثمن ديال 1500 وحنا غاديين. دونك ديما كنبداو من الجديد وحنا غاديين حتى للقديم، العكس ديال الفيفو. دونك كما شفنا ديما عندنا ستوك ريال فينال ريال هو 190. دونك ديما عندنا المالي ديال 10 الكيلوات، ديما عندنا النقصان ديال 10 الكيلوات ما بين التيوريك والريال. دونك التوتال كما قلنا ديما هو ديما
توتال دي بي كيساوي توتال كريدي. هنا غير هاد الرومارك هادي اللي قلنا هنا اون كونستات كو هاد الستوك فينال ريال اللي هو 190 كيلو راه قل من ستوك فينال تيوريك اللي هو 200 كيلو. دونك هنا يساجي كما قلنا دان مالي دانفونتير ماشي بوني هو اللي فاش يكون العكس. مي هنا عندنا مالي دانفونتير يعني عندنا ستوك فينال ريال قل من ستوك فينال تيوريك. دونك حتى لهنا سالينا لابارتي الثانيه ديالنا في ليفالياسيون دو ستوك. ان شاء الله غادي نبداو غادي نشوفو نديرو في لا بروشين سيونس ان شاء الله واحد اكزيرسيس باش نفهمو اكثر هاد ليفالياسيون دي ستوك. دونك في هاد الاكزيرسيس ان شاء الله غنشوفو الحوايج بجوج اللي هما لا فيش دو ستوك مع لو كونت دانفونتير بيرمانون. دونك شكرا على التتبع ديالكم والدعم ديالكم والسلام عليكم.